ما عندي وين نروح، ديما حاضر معكم، ديما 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 حاضر، ديما تشوفوني بربي ان شاء الله مع الطلبيات تاعكم. كيما راكم تشوفوا مادام طلبياتكم نهضرها ونعاودها، عندي عمري لا نغيب عليكم. اليوم ثاني عندنا عدة موديلات وعدة طلبيات. نبداكم بالطلبية تاع خونا ماندي من تسمسيلت. هذا خونا ماندي demandانا في ال modèle chasseur jalousie، يعني على بالكم لا سميو jalousie، كيعودوا فيه les emplaces هذو نقولوا له jalousie، هكذا كيعود هكذا نسميوه jalousie. السعر تاعو كالعادة 12 مليون و700، 7 places، ال carcasse en bois rouge، éponge 30، سبتة ressort. واكد لي يسحق الخدمة، اكد لي ال client تاعي يشتيو الخدمة، يشتيو la finition، يشتيو الاتقان. شوف لي الصالون هذا كيف يخرج مع اثاث مستقبل علمه، يخرج يهدر، يخرج ما شاء الله. كما راكم تشوفوا حنا خدمتنا هذه l'infini، رانا متمكنين، رانا professionnels، يعني في الخدمة رانا professionnels. راكم تشوفوا الخدمة تاعنا تخرج متقونه لاقصى درجه. كما modèle chasseur وحده هذا برك، مرة فاتت لحقنا ل 2000 صالون وحده، دوكا في 2000 وواش رانا فايتين 2000 صالون من اللي خرجناه تما، tellement خدمنا منه بزاف. هذا نخدموه عينينا مغمضين. شوف la finition تاعو، ال carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته ressort، tissu anti-tache، الرجل تاعو inox، الضمان 5 سنوات، السعر 12 مليون و700 فقط. روحوا الطلبيه تاخونا من ولاية سطيف، مدينة بير العرش، تاخونا فاتح demandانا في الموديل هذا، يقولوا له بيجو في ال tissu ET 5، ET 5. هذا ال tissu اسمه ET 5، كما راكم تشوفوا جاي في ال marron. خرج ثاني ما شاء الله، خرج قمة وقوه واناقه. موديل بيجو هذا في ال sept places 11 مليون و300. تعرفوني نخدم غير الخدمة الاصلية. هذا كل واحد كيف يسميه، كاين يسميه جوفاني، كاين يسميه بيجو، كل واحد كيف يخلط في الاسم. المهم هذا هو l'original، هذا المعمر، هذا ال confort، هذا المجمول. خونا اسحاق قال لك زيدوا روحوا الطلبيه تاع ولاية بجاية. هذا تاع خونا من ولاية بجاية مغترب. كما قلت لكم الطلبيه تاع المغتربين راهي بقوة. كما اليوم شنو اليوم في رانا اسحاق؟ اليوم 3 نهار الاربعاء. اليوم رانا الاربعاء. يا les appels، المكالمات اللي تجوني تاع الخارج، نقول لكم ما شاء الله، تقول راني حال هي ماشي هنا. كما نقول les immigrés تاعنا اللي راهم يعيطوا لي، تقول راني حال في فرنسا ويقصدي واحد ولد البلاد. يعني تشوفوا الثقة تاع اثاث مستقبل علما متعدية الحدود، راهي عالمية. بصح شوف كيما l'immigré هذا هو من بجاية، هذا صالون روح لبجايه قماش، normalement نقمته قماش، نروح لبجايه. شوف الصالون تاعو كيف خرجناه بال tissu Chopper numéro 2. هذا الصالون chasseur spécial، راكم تشوفوا منحي له ال accoudoir، منحي له الفرماجه. قال لك خدموا لي هكذا بالمواصفات هذه. بصح وشني قصد؟ الثقة والامانة والمصداقيه والخدمة الاصلية كما راكم تشوفوا. روحوا الطلبيه ثانية تاع خونا مغترب، خونا سليم، هذا حمر سليم مغترب ثاني، demandانا في ال modèle piano L spécial، piano L spécial، لا spécial على الرجل تاعو. كمل اسحاق صور الرجل. هو جاب لي الرجل هذه وقال لي خويا انا حاب تخدم لي بالرجل هذه. جاب لي هكذا فوطو، جاب لي بالرجل هذه وقال لي دبر راسك يا رفيق، انا قصدت الخدمة تاعك، قصدت la finition، قصدت الاتقان، انت ما نحبش نفهم تخدم لي الصالون تاعي. قلت له انا واش قلت لك؟ قلت له انا طلباتك اوامر، على العين والراس. راكم تشوفوا في الموديل تاع خونا سليم، في الموديل بيانو في ال L، خير tissu Chopper numéro 2. هذا جا عندنا، هذا وشني هو من فرنسا، وشني كي جا البلاد جا عندي هنا، خير موديل، خير tissu، خير ال couleur، خير موديل بيانو فيه 3 مترات ونص على 3 مترات ونص spécial، هذا spécial. روحوا الطلبيه تاع خونا من ولاية سطيف، مدينة لوريسيا، demandانا ثاني في ال modèle pilote 5 places، ال tissu يقولوا له ET 1. هذا ال tissu اللي راكم تشوفوا فيه beige clair اسمه ET 1. هذا ال tissu anti-tache ثاني، tissu premier choix، اسمه ET 1. هذه الطلبيه تاع خونا رزيق، هذا خونا رزيق من ولاية باتنا، مدينة عين توتا، demandانا في ال modèle pilote plus 6 places. هذا السعر تاعو 9 ملايين و500، toujours tissu Chopper 2، tissu Chopper 2، خدمة professionnelle، خدمة اصلية، خدمة متقونه مجموله. هذا عنده غرفة نوم الشمس، تسمى هذا وين وجدنا la chambre تاع الشمس، نجملوا مع بعضهم وغدوه ان شاء الله نوصلوهم له. هذه اثاث مستقبل علماء، عنوان للثقة والامان والمصداقيه. نقولوا الزبائن تاعنا طلبية تاع العيد، راه الناس بدات ت lancer، اللي تبقى له 15 يوم عندي ما ندير له، ماشي تخلي 15 يوم الاخرى تاع العيد وتجي تقول لي ندير طلبية. الناس راه بدات تدير طلبية تاع العيد، يعني ما شاء الله. اثاث مستقبل العلم راكم تشوفوها اصبحت مقصوده رقم واحد من ناحية الثقة والامان والمصداقيه. زيارتكم تشرفنا، المقر تاعنا مدينة العلمه، حي صبايحيه. والسلام عليكم.